السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معايا على قناتكم مطبخ جوهر اللذة. عارفة راسي طولت الغيبة هاد الأيام، ولكن غادي تعذروني لأن كما كتعرفوا الامتحانات ديال الوليدات الله يجعل ربي يفتح لهم البصر والبصيرة ويوفق لجميع وليداتي ووليدات المسلمين، الله يسهل عليهم وينجحهم ويخلف ربي شقى الوالدين وشقى هاد الوليدات. فرجعت لكم بواحد الحريشات اولا مخمرات كيف ما بغيتو تسميوهم، خفافين لذاذين بزاف، ساهلين في التحضير، دغيا كيوجدوا والمكونات ديالهم بسيطه، ضروري ما تكون عندك في الدار. فانا متاكده الا جربتوا هذه الطريقه وبهذه المقادير اللي غادي نعطيكم غادي تولي هذه الحرشه هي اللي معتمده عندكم، غتوليو ديروها دائما. فبلا ما نطول عليكم غادي ندوزو نشوفوا المقادير والطريقه، وكيف العاده كنتمنى لكم فرجه ممتعه. بسم الله. خديت هنايا واحد البول غادي ندير فيه 2 كيسان ديال السميده من قياس العنبه، السميده اللي كنديروا بها الحرشه. غادي نزيد عليهم 2 كيسان ديال الفينو و2 معالق يكونوا عامرين كبار ديال الدقيق الابيض، شويه د الملحه دائما تتبقى على حسب الذوق، و2 معالق ما يكونوش عامرين ديال السكر حبيبات باش تحمر لينا ديك الحرشه. وممكن انكم ديروا العسل. غادي نزيد عليها معلقه كبيره ديال خميره الحبيبات وخماره من وزن 8 غرام. غادي نخلط هاد النواشف جيدا. غادي نزيد عليهم نص كاس ديال الزيت ونخلط مزيان بحال اللي كنديروا الحرشه عاديه حتى تلبس لينا ديك السميده بالزيت وما تجيناش الحرشه ديالنا معجنه من الداخل. غادي نخلط ونزيد عليهم كاس ديال الحليب وكاس ديال الماء. يمكن لكم ديروا الكميه كامله حليب اولا الكميه كامله ما اللي متوفر عندكم. انا الصراحه ما كانش عندي الحليب فدرت غير هاد الكاس، والكاس الثالث غادي نحطو حدايا ونبقى نضيف شويه بشويه، ما غاديش نخويه كامل، ونبقى نعجن غير بالاصابع ديالي اولا نخلط غير بالاصابع ديالي، ما ندلكهاش وما نعجناش باش كيف ما قلت لكم ما تجيناش الحرشه مدقصه ومعجنه من الداخل. الكميه اللي خدات ليا ديال السوائل هي 3 الكيسان اللارب. غادي نخلط مزيان ونغطيها بواحد الزويف ونخليها تقريبا واحد 10 ديال الدقائق باش تخمر واحد شويه، لان كيف ما كتشوفوا راه درنا فيها الخميره حبيبات. غادي نخليها على جنب. ودزت هنايا خديت السميده اللي غادي نقرص فيها الحرشه، درت فيها واحد شويه ديال الزيت باش تجيني الحريشات ديالي رطبين بحال الشكل المخمر كيف ما قلت لكم. غادي نلبسها بداك الزيت. من بعد ما دازت 10 دقائق غادي ندوزو باش نطيبوا الحريشات ديالنا. من بعد ما سخنات المقله خديت هنايا واحد الكره ديال العجين دوزتها في السميده اللي لبسناها بالزيت، ومن بعد غادي نديرها في هذه الغطايه ديال الشوكولاط ديال القرعه وغادي نديرها في المقله ونحاول نقرصها واحد شويه، لان كيف ما كتشوفوا راه كتنفخ واحد شويه لاننا دايرين فيها خميره الخبز. غادي نكمل هذه الكميه اللي غادي تهز ليا المقله، بما تشد راسها واحد شويه غادي نبقى نقلبها، وكل مره نقلبها على جهه اخرى باش تاخذ لينا داك اللون الذهبي اللي كيكون زوين. واحد الملاحظه اللي بغيت ناكد عليها، ضروري فاش تكونوا كطيبوا الحريشات ديالكم طيبوهم على نار تكون متوسطه، ما تكونش عاليه بزاف، لان الا طيبتوهم على نار اللي هي مرتفعه كيتحرقوا لكم من برا ومن الداخل كيجيو معجنين. وفي نفس الوقت ما طيبوهمش على درجه حراره اللي ناقصه بزاف باش ما يكرموش ويجيو يابسين. ضروري تكون الحراره على درجه متوسطه باش يطيبوا مزيان ويبقاو رطبين. وغادي تبقاو تقلبوهم باش ما يتحرقوا لكمش، ضروري كل مره تقلبوهم. انا غادي نستمر حتى نكمل الكميه اللي عندي وغادي تشوفوهم معايا في طبق التقديم. وهما الحريشات ديالي اللي كيجيو اروع من الروعه، كيجيو لذاذين بزاف، كيجيو خفافين ورطبين بزاف. ملي كتكوني كتاكليهم ما كتسخيش بهم يساليو، وكيف ما قلت لكم راه ما كياخذوش وقت طويل، دغيا كتوجديهم. يمكن كيتوجدي القهيوه ديالك وفي نفس الوقت ديري حداك الحريشه دغيا كتوجد الا جاو عندك الضياف اولا لوليداتك دغيا كتحطي الطبيله ديالك. فكنتمنى الا عجبتكم الوصفه ما تنسونيش من لايك وتعليقاتكم المحفزه اللي دائما تتشجعني، واللي مازال ما اشتركاش تنقول لك حبيبتي مرحبا بك، تفضلي اشتركي معنا وفعلي زر الجرس باش يوصلك كل جديد. والى اللقاء مع وصفه فيديو اخر ان شاء الله.